يا بنتي وربنا الدنيا كانت يعني زحمه. عشان الدنيا زحمه تتاخر عليا ساعتين؟ حقك عليا. المهم عايزه تروحي فين؟ دخلني السينما يلا. اوكي يلا بينا. ايه ده؟ ايه في ايه؟ الصوت ده طالع منك؟ صوت ايه يا عم؟ هو كده؟ ايه ده يا عمر، دي جثه دي ولا ايه؟ ده مش جثه، ده الزفت اخويا عبده. ولا ايه في ايه؟ ايه اللي نايمك هنا اهو؟ ده مين ده يا عمر وايه اللي جابه هنا؟ ايه يا عم انت بتصحيني كده ليه؟ ايه اللي منيمك في شنطه العربيه؟ انت عبيط ياض. ابوك يا عم طردني من البيت وما لقيتش حته انام فيها غير هنا. تقوم تنام في شنطه العربيه يا متخلف. يعني انام فين يعني؟ ايه ده؟ مين المزه دي؟ اطلع اطلع. هي دي اللي انت بتسهر تكلمها طول الليل؟ بتسهر ايه؟ انت مش قلت ان انت بتنام الساعه 11؟ بس اقفل بقك ربنا ياخدك. 11 مين؟ ده بيفضل يكلم واحده لغايه 6 الصبح، هو ده مش انت؟ يا اخي تعالى لي هنا، مين اللي انت بتكلمها ل 6 الصبح دي؟ عشقته. بس يا عم. اي ما تقول لها يا ابني بتكلم مين؟ ما تبقاش خايف. انت بتخوني يا عمر؟ ابو شكلك وربنا يا بنتي كداب. واخوك هيكذب ليه يعني؟ لا مين اللي بتكلمها طول الليل دي؟ اخرس بقى يلعن. بس اوعى تيجي جنبي هرن على امك. ربنا انا امشي واسيبك وخلي بقى اللي بتكلمها ل 6 الصبح هي اللي تنفعك. خد يا شيماء. خد يا اسطى، يعني اخت صغيره ولا لا؟ قول يا عم.